السلام عليكم حبيباتي، السلام عليكم. كي راكم؟ لاباس؟ ان شاء الله صحتكم لاباس. يا دراوي راني ديتكم اليوم، تبعوا معايا الفيديو تحويسه ان شاء الله تحبسوا معايا. هنا بسم الله وصلنا. شوفوا هنايا هذه الدار اللي كريناها pour يا ربي يومين. انا طقت نصور لكم غير نهار واحد برك باش تدو فكرة. في الحقيقة فيها كل شيء، الماء مسقمه. اول شيء بديت بالقهوة، كم عارفين كاش واحد ما يبداش بالقهوة صباح ربي. وهذيك القهوة شحال بنينه كي تكوني مقابله البحر. وننصحكم باه تخرجوا لو كان غير يومين، باه تقلعوا داك الضغط تاع القراية ولا تاع الخدمة ولا تاع ضغط تاع البيت ولا اي حاجة. والله مهم بزاف انسان يدي يومين ولا نهار، غير نهار نروحو. هاد المنطقة اللي زرتها جاية في شرق مستغانم، منطقة هادئة تعرفوها بالك، منطقة بحارة. انا رحت لها، اختاريت هاد la destination خاطر منطقة calme، انسان يريح فيها، ما فيهاش بزاف الناس. هنا الحق وقت الفطور كيما راكم تشوفوا درنا هنايا دجاجه، هذا الدجاج مردوم، البنه تاعو ما شاء الله. ريحنا شوية ومن بعد هودنا البحر. كم تشوفوا هنا البحر خاوي، familial، عائلي، الله يبارك. الى عجبكم هذا المحتوى خلوا لي رايكم في التعليقات. ان شاء الله يكون كاين فيديوهات جايين ان شاء الله، خرجت واحد اخرين ان شاء الله. خلوا لي رايكم، ما تنساونيش ان شاء الله ب j'aime و abonner، وشكرا لكم على المتابعة.